بنستكمل أحداث مسلسلنا، وما تنسوش تدعموا القناة وتشتركوا وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. كيونج بيضرب جو بحقن التخدير لكنه بيختفي من قدامه وبيتجنن كيونج، وجو بيقف وراه وبيقول له مش قلتلك مش هتقدر تقتلني؟ وبيظهر وبيختفي أكتر من مرة وبيضرب كيونج وبيمشي. وبنرجع لسونج اللي مساعد كيونج كان على وشك إنه يقتلها، لكنها بتشوفه وبتعمل نفسها بتكلم أخوها وبتقول له أنا في شقة جو، وبتروح شقتها وهي مرعوبة وبتقول لأخوها كلم الأمن. وبعد شوية بيخبط عليها على اساس انه فرد من الامن وبتعرفه من صوته ومش بتفتح له. وبعدها بتكلم جو اللي بيكون مصاب وبيروح لها على طول، لكن اول ما بتفتح له بيغمى عليه وبتاخده لسريرها وبتقيس له الحراره بتلاقيها 28. بتقول اكيد الترمومتر ده بايظ. وتاني يوم بتعمل له الفطار واخوها بيقول لها انتوا بينكم علاقه؟ بتقول له هو مش شايفني اساسا. بيقول لها يبقى بتحبيه من طرف واحد، فبتضربه وبتصحي جو مش بيرضى يفطر وبيروح شقته وبيقول لها ما تجيش ورايا. المحقق بتكون حالته خطر وسي بتروح تسال جو هو كان عاوز اخوها في ايه، وبتشوفهم سونج وجو بياخد سيل شقته وبيقفل في وش سونج اللي بتتغاظ منه. وسي بتسأل جو لو حد كان عارف انه هيقابل اخوها، فبيقول لها لا. بيخرجوا وبيلاقوا سونج مستنياهم. بتسأله انت رايح فين؟ فبيقول لها للسوبر ماركت. بتقول له هغير هدومي واجي معاك. مش بيستناها وبتروح له، وكل ما بتختار حاجه بيختار عكسها. فبتقول له عادي كده مش هنختلف سوا على الاكل. فبيقول لها مش هناكل سوا تاني علشان نختلف، وبيركب تاكسي وبيسيبها. يونج بيدخل مكتب اخوه في الشركه وبيفتش فيه، لكن بيلاقي كل حاجه مقفوله. وبيدخل مكتبه في البيت بعد ما بيمشي وبيلاقي جواز سفر طليقته اللي معرفهم انها في انجلترا. وبيفتكر كلام جو ليه لما قال له انه لازم يحمي سونج من اخوه وانها في خطر. بتروح سونج لجو اللي خارج يصطاد وبتقول له هاجي معاك. وفي الطريق بتقول له انا لسه مستنيه اجابه على سؤالي. بيقول لها هنزلك من العربيه لو مسكتيش. بيوصلوا وبتكون فرحانه بالمكان وبتتزحلق على الجليد. بيزعق لها وبيقول لها عاوزه تعرفي اجابتي؟ فبيقول لها انه ساعدها بداعي الشفقه وفضوله يشوف ازاي يتعامل مع فنانه. بتعيط وبتقول له انت بتكذب وبتمشي. بتكلم هيونج اللي بياخدها من الطريق وبتعيط جامد وبتتأسف له انها جرحته وان احساس الرفض ده احساس صعب جدا. بتروح البيت مش بتعرف تنام وبتسكر، ولما بتصحى الصبح بتفتكر اللي عملته وانها كلمت جو بعتت له رسائل كتير. وبتاخد جزمتها اللي كان واخدها منها وبتقول له انت عاجباك جزمتي وانا لا، وبتصوت على اللي عملته. سيمي بتروح لها وسونج مش بتفتح لها غير لما بتغير هدومها وتتشيك. وبتقول لها احنا ما بقيناش اصحاب لان غيرت هدومي واهتميت تشوفوني متأنقة زي الناس الغريبة على عكس الاول. فسي بتقول لها علشان بقيت افضل واشهر منك. وبتقول لها انها قالت لو شافت الراجل اللي انقذها زمان هتعرفه على طول، وانها فعلا شافته واتعاملت معاه وما عرفتهوش. بتتصدم سونج وبتقول لها مين، وبتلاقي ان سي بتماطل في الكلام. فبتقول لها مش عاوزه اعرف حاجه، وانها عرفت هي جايه تقول لها دلوقتي ليه علشان تبعدها عن هيونج. وبتسالها هي بتحبه من امتى؟ بتقول لها من صغرهم وانها الاحق بيه. فسونج بتقول لها انت حقوده ومش عاوزه اعرفك تاني. في الوقت ده كيونج بيبعت صوره ليه مع والده سونج لجو وبيقول له في طرق تانية كتير للتخلص منها. جو هو في الشارع عربيه بتخبطه، مساعد كيونج بياخد منه الفلاشه، وفي ناس على الطريق بيشوفوه وبيبلغوا البوليس والاسعاف، لكنه بيختفي اول ما بيوصلوا. وسونج بتحاول تكلمه كتير لكنه مش بيرد. بتروح له البيت وبتشوف دم على الباب. بتدخل بسرعة بتلاقيه مرمي على الأرض. بتفوقه وبيقول لها بلاش الإسعاف وبيغمى عليه تاني. بتكلم صاحبه اللي بيوقف له النزيف وبيفضل جنبه. بيقول لها تحاول تنساه لأنه شهرين وهيختفي من حياتها. وبتستنى قدام بيته لحد ما بيجي هيونج اللي بيكون سمع اللي حصل لجو لما كان أخوه بيكلم مساعده وبياخدها لبيتها. وبتيجي مامتها وبتشكره لأن أخوه هيعمل شركة إنتاج خاصة بسونج، ومش بيكون عارف ولا أخوه قال له حاجة. وبيفتكر كلام جو وسونج مش بتوافق. وهيونج بيقول لها لو مش مرتاحة ما تمضيش وأنا معاكي. بتشكره على دعمه ليها. وبيجي الضابط علشان يحقق مع جو، ولكن صديقه بيمنعه. وبيروح لسونج وبيسألها عنه وعلاقتها بيه ولو هو كان مصاحب هان. فبتقول له انها عارفه مين اللي كان مصاحب هان، وبتحكي له على الحوار اللي سمعته بين هان وكيونج. والضابط بيبلغ المحقق وبتسمع امه بعض كلامهم. وبتروح لسي تقول لها انها سمعت ان هان اتقتلت مش انتحرت، وبكده سونج هترجع لمكانتها وده هيأثر عليها. فسي بتقول لها انها عندها خطه، وبتقول لمخرج فيلمها الجديد يجيب سونج في دور معاها، واكيد هي هتوافق علشان هم اصدقاء. يونج بيشوف رقم غريب بيرن على اخوه اللي بيكنسل بسرعه وبيقدر يعرف باسورد الموبايل. بيفتحه وهو بياخد دش وبيكتب الرقم. واخوه لما بيخرج بيساله انت بتعمل ايه؟ فبيقول له جيت اسالك على العقد اللي عرضته على والده سونج واعرفك انها مش موافقه. بعدها بيكلم الرقم اللي اخده بيلاقيه مصحه نفسيه وبيسالهم عن مرات اخوه. بيقولوا له مفيش حد هنا بالاسم ده. جو بيفوق وسونج بتروح له تاني يوم لكنه مش بيفتح لها، وبتقول له انه وحشها وان اهم حاجه يكون بخير ومش مهم اي حاجه تانية. وبيتاثر بكلامها. المحقق والضابط
يروح لكيونج، لكنه بينكر معرفته بهان وانها كانت واجهة اعلامية لشركتهم بس، وبيفتكر اللي حصل في الحفلة وانه استدعاها الأوضة وقال لها انه بيحبها وشربها مشروب فيه سم، واللي افقدها سيطرتها على نفسها بعد ما شربته، والمساعد زقها في البحر. وبيقول لهم انه عنده ميعاد وبيمشي. بيقابل جو اللي بيقول له انه ممكن يشيل القضية هو ويختفي، بس يوقف اللي بيعمله وما يحاولش يأذي سونج. سونج بتحاول تنط البيت جو، فبيرن عليها وبيقول لها اجهزي هنخرج سوا، وبتتشيك وبياخدها للمتحف وبتقول له جايبني هنا ليه؟ بيقول لها مش قلتي مش بتخافي مني ومش عاوزة تشوفي اي حاجة غير انك تكوني معايا؟ وبيقول لها ان هو اللي انقذها من 12 سنة وانها شبه البنت اللي قابلها من 400 سنة والقلم ده بتاعها. بتقول له انت بتهزر، ازاي عايش من 400 سنة؟ فبيقول لها انه كائن فضائي وما عرفش يرجع كوكبه تاني. بتقول له يلا نرجع البيت، فبيكسر الازاز وبيقول لها مش قلتي مش همك انا مين؟ فدي حقيقتي. وبيقول لها لازم تخافي مني لان ممكن اذيكي، ولو عاوزة تهربي مني اجري دلوقتي. بتمسك ايده وبتقول له انا مش خايفة منك وانت انقذتني اكتر من مرة ووقفت جنبي. بيقول لها عملت كده علشان كنت فاكرك البنت اللي عرفتها من 400 سنة، وبيسيبها وبيمشي وبتفتكر انقاذه ليها وشكها فيه. بتمشي في الشارع وبيكون مراقبها وبتقول انها جعانة، كان جاب لها اكل على الاقل، وبتتقلع منها جزمتها وبتصوت وبتقول لو انت فضائي فانا مصاص الدماء، وبيضحك على كلامها. وبيحكي جو لصديقه اللي حصل وانه عمل كده علشان تخاف منه وتكرهه، لكنها ما خافتش منه. بتروح سيل صاحبتها وبتقول لها الراجل اللي بحبه قال لي انه كائن فضائي. بتقول لها دي حجة علشان يخلع منك. وسونج بتقول لها هتاكد بنفسي، وبتروح فوق جبل وبتنادي عليه علشان ينقذها، والناس بتضحك عليها. بتقول انا عرفت انك بتحور عليا. وتاني يوم بتروح تحضر محاضرته، وبعد المحاضرة بتقف قدامه وتقول له حاول تطلع بره والباب مقفول. بيقول لها بطلي عبط، وبتمشي وراه وبتقول له لو مشيت وسبتني هصوت في الجامعة واقول انك كائن فضائي وانا مجنونة واعملها. بيقول لها عاوزة ايه؟ بتقول له ناكل مع بعض، وبتاخدوا المطعم على البحر. بياكلوا السمك وبتسأله بتعرف تشق البحر وبتاكل زينا عادي مش بتمضغوا اسلاك كهربائية؟ بيقول لها اسكتي بقى. وبيتمشوا وبتسأله انت وقفت جنبي وانقذتني علشان انا شبهها بس؟ بيقول لها ايوه. بتقول له يعني مفيش اي مشاعر ناحيتي ولا مرة حسيت انك حبتني او قلقت عليا؟ ما تخيلتش اننا ممكن نكمل حياتنا سوا ونعيش في بيت واحد؟ بيفتكر لحظاتهم سوا واحلامه بيها، وبيسألها يعني مشاعري مهمة ليكي اكتر من حقيقتي؟ بتقول له مش هاممني انت مين ولا منين ولا اي حاجة، كل اللي عاوز اعرفه هل الشخص الوحيد اللي حبيته ما حبنيش ولا مرة واحدة حتى مفيش امل يحبني؟ بيسكت. فبتقول له انا حبيتك بجد لكن عمري ما هكون بديلة، لان لو كملت وانا عارفة ده هكون مش كويسة في نظري ولا هشوفك كويس، فانا هحاول اتخلى عن مشاعري تجاهك. بيقول لها احسن لمصلحتك برضه. بتقول له لو كلمتك او طلبت منك مساعدة تجاهلني زي ما بتعمل، ومن النهاردة ملناش علاقة ببعض. بيرجعوا البيت ومش بيتكلموا خالص، وبتدخل شقتها على طول. بتحاول تنساه، بتغضب وبتشتمه وبتعيط ومش بتاكل، وهو بتكون حالته سيئة ومش بياكل، وبيعرض البيت للبيع. وهيونج بيحاول يشتريه لكنه مش بيوافق، وبيسمعها بتقول له يا ريت تشتريه في اسرع وقت علشان نكون جيران. فبيكسر الكوباية. وبيسمعها كمان بتقول له انها قالت للظابط ان هان كانت مصاحبة اخوه علشان الظابط كان مفكرها مصاحبة جو. فهيونج بيخاف لو اخوه عارف الكلام ده، وبيروح وبيفتش في عربية اخوه وبيشوف اخر الاماكن اللي راحها، وبيلاقيه زار مستشفى الامراض العقلية اللي كلمهم قبل كده. وسونج بتروح المتحف علشان تشوف القلم تاني، مش بتلاقيه لكن بتشوفهم عارضين صور لمؤسسين الجامعة واللي منهم جو، وبتسيب له ورقة على باب البيت انه يروح المتحف ضروري ويشوف الصور المعروضة هناك. المحقق بيتوصل ان كيونج وهان سافروا مع بعض من سنة وقعدوا فترة هناك، بيكون معاهم ضابط جاسوس بيبلغ كيونج باللي عرفه واللي بيقدر يخفي اي اثر ليه في المكان، وبيسيب حاجات لجو هناك قبل ما المحقق يروح، ومش بيلاقي اي معلومات مهمة، وبيتأكد ان في حد عاوز يورط جو بيقابل المحقق وبيقول له انه عاوز يشهد في القضية وانه عنده معلومات، وبيجيب صاحبه كمحامي ليه اللي بيكون مش راضي عن اللي بيعمله. بيقول له ممكن ينكشف سرك، فبيقول له انه خلاص ماشي بس لازم يأمن سونج الاول لان كيونج مش هيسيبها. سونج بتوصل موقع التصوير وبتكون هتصور نطة خطيرة من دور مرتفع، والمخرج بيأكد على العمال يربطوا الحبال كويس، وبيكون مساعد كيونج متنكر بدور احد العمال وبيربط هو الحبل. وهيونج بيجي لها التصوير وبيجيب لها ناس تساعدها واكل ليها ولكل فريق العمل، وبيتفاجئ ان سيمي البطلة الرئيسية وبيشوف مساعد اخوه اللي لابس عامل وواقف معاهم. في اللحظة اللي بتنط فيها سونج والحبل بينقطع بيجري عليها هيونج وبتقع عليه، وبيكونوا هما الاتنين في حالة خطر. في الوقت ده جو بيعترف على نفسه ان هو اللي قتل هان، والمحقق مش بيكون مقتنع بكلامه وبيقول له انت خايف من حاجة؟ قول الحقيقة وهنقف معاك. وبيدخل الضابط وبيعرفهم اللي حصل لسونج، فبيجري جو بيختفي، والضابط بيتجنن من اختفائه فجأة وبيروح لها المستشفى. بتكون حالتها خطر ومفيش دم من فصيلتها علشان تدخل العمليات، وجو بيكون جواه طاقة غضب رهيبة. بيروح لكيونج بيكسر المكتب عليه وبياخده على السطح
السطح وبيوقفه في الهواء وبيقول له هقتلك. فكيونج بيقول له مش هتقدر تقتلني لاني لو مت انت كمان هتموت وانا عارف كل حاجه عنك. وبنعرف انه زرع جهاز تنصت في شنطه صاحبه وبيسيبه جو يقع، وقبل ما بيوصل للارض بيوقفه وبيقول له ادعي ان سونج تكون بخير والا هرجع واقتلك. سونج حالتها بتستقر بعد ما عملت العمليه وابوها اتبرع لها بالدم وبيقعد معاها علشان يطمن عليها، وجو بيروح يزورها من غير ما حد يعرف. تاني يوم بتفوق وبتعاتب ابوها انه تخلى عنها، بس بعد كده بتسامحه وبتحكي له عن اللي حصل لها في حياتها وبتساله اذا كان اتجوز او خلف، فبيقول لها لا. وسيمي بتكون قاعده جنب هيونج اللي لسه ما فاقش بعد العمليه. بيروح جو للمحقق وبيقول له عايز اعترف لك بحاجه بس في مكان ما فيهوش كاميرات. بيقول له ان كيونج كان في علاقه مع هان، وبيقول له انه فعلا كان على المركب وقت الحادثه وانه بيقدر ينتقل انتقال فوري، وبيديله الفلاشه. والظابط والمحقق بيكونوا مصدومين من الكلام. صاحبه سونج بتروح لها المستشفى وسونج بتسالها اذا كان في حد في كوريا ما يعرفش اللي حصل لها، فبتقول لها ده الصين واليابان عرفوا، ده حتى الكلب اللي في شارعنا عارف اللي حصل لك. وبتقول لها ما تستنيهوش خلاص ده هرب منك. وسونج بتروح تطمن على هيونج وبتلاقي كيونج وبتحكي له على اللي حصل مع المحقق، فبيسألها لو كانت قالت لحد تاني على علاقته مع هان. بتقول له اخوك بس. جو بيكون في البيت وبيكون عايز يطمن على سونج وبيفكر يبعت لها رسالة لكن بيغير رأيه، بس بتكون في رسالة اتبعتت غصب عنه. بتوصل لها الرسالة وهتشوفها، فبيروح لها جو في ثانية بيوقف الزمن وبياخد الموبايل علشان يمسحها بس ما بيكونش عارف الباسورد. بيرجع الزمن وبتقول له انت بتعمل ايه هنا وبتعمل ايه في تليفوني؟ ده انا كان مبعوت لي رسالة هرد عليها. وبتقول له اخرج لو سمحت. بيقول لها مش هتشوفي الرسالة. بتفتح الموبايل وبيوقف الزمن تاني وبيمسح الرسالة وبيقول لها سمعت انك هتوقعي عقد مع شركة كيونج، بلاش تمضي احسن. بتقول له انت مالك انت؟ وبعدين بتقول له تعالى هنا، انت عرفت الكلام ده منين؟ انت بتقدر تسمعني من شقتك؟ وبتفتكر كل اللي عملته وعياطها لانه ما اعترفلهاش بحبه. وبتقول له انت بتسمعني وانا في الحمام كمان؟ انت صحيح فضائي منحرف. وبتطرده. بيخرج وبيروح يطمن على هيونج وبيقابل كيونج وبيحذره تاني انه يقرب لسونج. بيروح البيت وبيتخيل سونج وهيونج هما متجوزين بعض وموجودين في كل مكان في شقته وبيتضايق. بتخرج سونج من المستشفى بتودع ابوها اللي بيقول لها هجيلك تاني. بعد ايام بيكون عندها تصوير، بتنزل وبتلاقي جو اللي بيقول لها يلا اركبي هوصلك، فبترفض. بيركبها غصب عنها وبيقول لها انا مدير اعمالك من النهارده. فبتقول له هدفع مرتبك ازاي؟ بالنيازك ولا بالطاقه الشمسيه؟ بتوصل وبتقول له امشي ما تستنانيش. بتقابلها سي اللي بتقول لها انا بحب هيونج لكنه ما بيحبنيش وبطلب منك تحبيه وتقدريه لانه يستحق انه يكون سعيد. الشرطه بتطلب كيونج للتحقيق وابوه بيكلم اي واسطه علشان تخرجه. وبنعرف ان هيونج مش فاقد الوعي وانه سمع الحوار بين اخوه وبين سونج وحواره مع جو وعرف كل حاجه. سونج بتكون في موقع التصوير مستنيه تصوير مشاهدها وبتتعامل معامله سيئه، وبيخلص اليوم من غير ما تصور حاجه. بتخرج وبتلاقي مفيش اي حد. بيظهر لها جو بتقول له قلت لك امشي، انت مستنيني ليه؟ بيقول لها علشان احميكي. بتقول له انا غبيه، فهمني وكلمني بوضوح، انت بتحب تلعب بالستات ولا عايز تحيرني معاك؟ مش انت اللي قلت لي ان مفيش اي حاجه بينا وانك كنت بتعطف عليا علشان شبه حبيبتك وبس؟ انا كمان مش بحبك، من فضلك امشي. بينور انوار المكان كله وبيطيرها في الهواء وبيقربها منه ويبوسها. استنوا الجزء الرابع وما تنسوش تدعموا القناه وشكرا.